من منا لم يسمع عن حرب طروادة؟ تلك الملحمة الأسطورية التي خلدها الشاعر الإغريقي الكبير هوميروس في رائعته الأدبية الإلياذة. ورغم مرور أكثر من 3000 عام، لا زالت ملحمة البشر والآلهة في حرب طروادة تتربع على عرش الملاحم التاريخية الخالدة، لتلهب خيال الأدباء وصناع السينما والفنانين، مثيرة حولها الكثير من التساؤلات والجدل. فهل كانت تلك الملحمة حقيقة تاريخية حقا، أم أنها واحدة من الأساطير والميثولوجيا الإغريقية؟ وهل هناك مدينة بالفعل تدعى طروادة؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة إلى الماضي البعيد، إلى الحضارة اليونانية القديمة، حيث واحدة من أهم الحروب الأسطورية التي خلبت الألباب وتداولتها الأجيال على مدار القرون الطويلة. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. في البداية يجب أن ننوه إلى أن المصدر الوحيد لقصة حرب طروادة التي وقعت في أواخر العصر البرونزي بين اليونان ومملكة طروادة هي الإلياذة التي نسبت للشاعر الإغريقي هوميروس. ففي الحضارة اليونانية القديمة كان لدى الإغريق إله لكل شيء، فهناك إله للحرب، وإله للسلم، وإله للحب، وإله للجمال. وبحسب ما ورد في قصيدة الإلياذة التي تدور حول حرب طروادة، فقد قام كبير الآلهة الإله زيوس أثناء حفل زفاف جمعه ببقية الآلهة بإلقاء تفاحة مكتوب عليها للأجمل. كان الغرض من ذلك هو التقليل من عدد السكان المتزايد على الأرض بافتعال القتال بينهم. وبالفعل فقد تسبب إلقاء التفاحة في حدوث نزاع بين هيرا زوجة زيوس وآثينا إلهة الحرب وأفروديت إلهة الجمال، كل واحدة تريد التفاحة لها. وكوسيلة لفض النزاع بين الآلهة الثلاث، اقترح عليهم زيوس أن يحتكموا إلى باريس أمير طروادة المشهور بوسامته، وبالفعل فقد شد الثلاثهن الرحال إلى جبال أيدا حيث يقيم باريس. أما عن سبب إقامته هناك، فبحسب ما ورد أن أم باريس الملكة هيكوبا قد حلمت قبل مولده بأنها ستنجب شعلة ملتهبة، وكان تفسير العراف أساكوس لذلك الحلم بأن المولود سيجلب الدمار إلى طروادة. فقام الملك بريام والد باريس بتسليمه إلى الراعي أجيليوس ليقوم بقتله، غير أن الراعي لم يتمكن من ذلك فتركه ليموت جوعا، وبعد 9 أيام عاد ليتفقده فوجده حيا ترضعه دبة وتحميه، فاعتقد أنها رسالة من السماء، فحمل الطفل إلى بيته ورباه كابن له. وبالعودة إلى النسوة الثلاث، فقد حاولت كل منهن إغراء باريس ليحكم لها بالجمال، فيقال أن هيرا وعدته بالملك العظيم، وآثينا وعدته بألا يخسر حربا يدخلها، أما أفروديت فقد وعدته بأن يتزوج أجمل امرأة في الأرض، ليقع اختيار باريس في النهاية على أفروديت، فحصلت على التفاحة. كان ذلك الحكم بداية لحرب ضروس بين اليونان ومملكة طروادة، فبتدبير من أفروديت عاد باريس إلى طروادة ووقع في حب زوجة ملك إسبارتا مينيلوس، وتدعى هيلانا، التي قيل عنها أنها أجمل امرأة على الأرض. وبحسب الرواية الإغريقية فقد اختطفت هيلانا وأخذت إلى طروادة، وهناك رواية أخرى تقول بأن هيلانا قد وقعت بدورها في حب باريس وهربت معه إلى أرض طروادة. جن جنون الملك مينيلوس وطلب من طروادة إعادة هيلانا إلى اليونان، غير أن الملك بريام والد باريس رفض ذلك، الأمر الذي استفز اليونانيين فأعلنوا الحرب على مملكة طروادة. وخرج الجيش اليوناني لحصار طروادة، إلا أن الأسوار المانعة للمدينة وقفت حائلا بينهم وبين اقتحامها ل10 سنوات كاملة. وبعد الكثير من المآسي والأهوال التي سببتها الحرب، كان لابد من اللجوء للخديعة، فقام اليونانيون بصنع حصان خشبي ضخم ووضعوه خارج بوابات طروادة كهدية استسلام لأهل طروادة.
فيما كان الحصان مليئا بالمحاربين اليونانيين دون أن يعلم أهل طروادا ذلك، وابتلعوا الطعم ليقعوا في فخ اليونان. ومما زاد الحبكة عليهم هو رؤيتهم انسحاب اليونانيين، فقاموا بفتح أبواب المدينة وسحب الحصان إلى الداخل. وفي الليل قام الجنود اليونانيون بالتسلل خارج الحصان بقيادة أوديسيوس، فنهبوا المدينة وقتلوا رجالها بينما أخذوا النساء والأطفال كعبيد، وبذلك سقطت طروادا. ألهبت حرب طروادا التي وردت في الإلياذة خيال الكثيرين، خاصة مع ربط هوميروس طروادا بالذهب والثراء، فقد ظهرت عبارة من يجد طروادا يجد الذهب، وهذا ما أغرى صائدي الكنوز. فبدأت الكثير من الحملات للبحث عن مدينة طروادا، ومن أشهر تلك الحملات تلك الحملة التي قادها عالم آثار ألماني يدعى هاينريش شيلمان في القرن التاسع عشر للبحث عن كنوز طروادا، وكان ذلك الرجل مهووسا بالإلياذة ومؤمنا بكل ما ورد فيها. وبالفعل وصل شيلمان في عام 1868 إلى شمالي غرب تركيا، حيث الضريح المزعوم لآخيل أحد أبطال قصة طروادا، وهناك بدأ في الحفر عله يعثر على دليل يقوده إلى طروادا. فكانت في انتظاره مفاجأة مذهلة، إذ عثر على صندوق ضخم يحتوي آلاف القطع الذهبية والفضية والبرونزية، فقام بتهريب الكنز في زورق وعاد به إلى اليونان حيث موطن زوجته بحسب رواية شيلمان. اعتقد شيلمان أن ذلك الكنز يعود إلى الملك بريام حاكم مدينة طروادا، غير أن العلماء نفوا ذلك وقالوا بأن ذلك الكنز يعود إلى ما قبل طروادا بأكثر من 1000 عام، ليدخل شيلمان بذلك التاريخ كونه عثر على حضارة ضائعة عمرها أكثر من 4000 عام، بل إنه وجد 9 مدن تاريخية فوق بعضها البعض على مدى 4500 سنة تقريبا، من بينها طروادا، حيث كانت إحدى المدن التي عثر عليها شيلمان، إذ وجدت هناك شواهد على وقوع اندلاع حريق في تلك المنطقة في الماضي السحيق، بالإضافة إلى عدد من نصال الأسهم تعود إلى الفترة التي قال هيرودوت أنها شهدت وقوع حرب طروادا، مما يدل على أنها كانت ساحة قتال فيما مضى. وبذلك تمكن شيلمان من إثبات أن طروادا كانت مدينة حقيقية بالفعل. لكن ماذا عن حرب طروادا؟ هل كانت حقيقية بالفعل وصاغها هوميروس بطريقته لتتدخل الآلهة في القصة، أم أنها مجرد أسطورة شعبية؟ الواقع أن الآراء قد اختلفت كثيرا حول تلك الملحمة، فهناك من يؤمن بأنها قصة حقيقية تدخلت يد هوميروس لصياغتها بتلك الطريقة الفريدة، وعلى رأس هؤلاء الإغريق القدماء الذين يؤمنون بأن هذه الحرب جرت على أرض الواقع ولم تكن مجرد قصة، معتبرين إياها جزءا من تاريخهم. كما أن الإلياذة وصفت أحداثا ووقائع من الصعب على المرء أن يعتقد في أن ما يروى بهذا الشأن لا يستند إلى إفادات أناس عاينوا الحرب بأم أعينهم، بالإضافة إلى نقوش وكتابات تعود للحيثيين تتحدث عن نزاع نشب بشأن طروادا. ورغم أن كل تلك الاكتشافات لا تعد دليلا قاطعا على وقوع حرب طروادا، إلا أنها كانت كافية بالنسبة لأولئك المعتقدين بأن حرب طروادا قد وقعت بالفعل. على الجانب الآخر هناك من شكك في تلك القصة برمتها، فالعديد من الأبطال هم من نسل الآلهة الذين كانوا يتدخلون في مجريات الأحداث بصورة يصعب تصديقها. أيضا من الصعب تصور نشوب حرب على هذا النطاق الواسع الذي وصفته الإلياذة، خاصة ذلك الحصار الذي استمر 10 سنوات كاملة على طروادا. فقد اكتشف علماء الآثار أن طروادا كانت محدودة المساحة ومكتظة بأهلها، في حين أن أقوى المدن كان بإمكانها الصمود لبضعة أشهر فقط وليس 10 سنوات كاملة. وهكذا لم يتم الحسم في مسألة حرب طروادا، لكن سواء كانت حرب طروادا مستوحاة من حرب اندلعت في الماضي أو كانت مجرد أسطورة خيالية، فإن تلك الملحمة التاريخية هي أكبر مثال من عالم الجاسوسية في الميثولوجيا اليونانية القديمة، ويضرب بها المثل حتى اليوم في فن الخداع العسكري والقدرة على التسلل إلى خلف خطوط العدو. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد بوقوع حرب طروادا حقا أم أنها مجرد أسطورة شعبية؟ شاركنا برأيك.